السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تبقوا بخير. تعالوا بقى مع بعض النهاردة نشوف وصفتنا. تعالوا هنا بصوا، هنا معانا الجل بتاع صابون المواعين، اي نوع عندك، من غير بقى ولا ربسه، من غير ما تجيبي اي سائل جل مثلا، او تجيبي او تنقعيه من بالليل والكلام ده كله، او تدعكي بايديكي، مفيش كل الكلام ده. بجد بجد صابون المواعين بيبقى تحفة جدا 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 في تنظيف الاساور واليقات بتاعت القمصان. طبعا احنا هنا في الحر بقى وفي الصيف وكده بيبقى فيه عرق بقى وكده، والقمصان بتاعتنا بتتوسخ. وعلى فكرة برضو الوصفة دي تنفع مع الشرابات بالشكل ده بالفرشة، ولا بقى هتدعكي على ايديكي ولا حاجه، وايديكي بقى تقعد تحمر والكلام ده كله. صراحه الوصفه دي قايلها لي يعني دكتور بتاع جلديه، لان ايدي كان بتتعب من الدعك وكده، فهو قال لي استعملي فرشه. فالله يبارك له يعني، شكرا ليه بجد. بس بقى وصفتي ليكم النهارده بجد يعني شير يا بنات، عشان خاطر الناس كلها تستفاد من الموضوع دوت ان شاء الله. صابون المواعين شايفه خلاها جميل ازاي. طبعا معلش الاضاءه هنا في الحمام مش قد كده، بس شايفه هتبان اكتر اهي، والميه كده جاريه عليه. هوريكي كمان في الاساور، هي باينه اكتر، في عرق اكتر في الاساور، هوريكي عامل ازاي، وبعد ما نستعمل صابون المواعين هيبقى عامل ازاي. بجد بجد يعني فكره جهنميه وحاجه كده يعني سحر. شايفه اهو متوسخ خالص على الاخر اهو، هحط بس حته صغيره وهعمل عليه شويه ميه بسيطه، وهبدا ان انا اديها كده كام فرشه اهو. هنضف الاساور اهي، وخلي بالكم يا بنات ما تخافيش خالص ان ممكن تقولي في الالوان ممكن تروح ولا اي حاجه. لا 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 ما تقلقيش خالص خالص. كنت عملته معاكم برضو قبل كده، ازاي تطلعي اللبان من على الهدوم، او تطلعيها من على الهدوم عامه يعني القطن او اي نوع قماش عامه، هتطلعي منها اللبان ازاي بالطريقه ديت. الحمد لله يعني عملت معايا اكتر من 1000 مشاهده، لو حبيتي تروحي تشوفيها. شايفة بالشكل ده يعني تفيد بقى خالص، بس طبعا الاضاءة مش مبينة. طبعا هنعملها كمان من جوه، لان هي برضو بتبقى مليانة، بس كده خلاص بقى نتفت معانا. طبعا بقى بيبان نضافتها اكتر لما بتبدأي تنشريه وينشف. يا رب النهاردة فكرتنا تعجبك، متنسيش اللايك والاشتراك لو اول مرة تشوف القناة، وتنسيش تفعيل الجرس عشان خاطر